عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم الحظات القرآنية. هذه الحلقة رقم 661 ونبدأ بها صلاة الجنازة. هذه الحلقة الأولى، يعني لا تزال أمامنا حلقتان في موضوع صلاة الجنازة. ونبدأ الأول، هل هناك في الإسلام صلاة على الميت أو صلاة الجنازة؟ شوف، يعني هو من العادات البشرية ولا تزال حتى الآن اللي هو حكاية تأبين الميت قبل دفنه. ده موضوع موجود، يعني موجود عند المسيحيين، موجود عند اليهود، موجود عند البوذيين، موجود عند السنيين، عند الشيعة إلى آخره. والموضوع ده برضو موجود في الإسلام بس بطريقة مختلفة. الصلاة على الميت هي مجرد الدعاء له على قبره. واحنا لما نيجي نرجع الى سورة التوبة، كان في من جماعة المنافقين اللي هم يعني شديدي النفاق، جماعة من المنافقين شديدي النفاق، ودول ما كانوش بيتبرعوا للمجهود الحربي، بل اكتر من كده يقعدوا في الشارع ويتريقوا على الناس الفقراء الغلابة اللي بيتبرعوا. فاذا كان واحد غني يقول لك يا عمي بيترسم علينا، اذا كان واحد يقول لك يا اخي روح تنيل على عينك انت معك فلوس. ربنا قال كده، يعني ذكر ما يفعل، فقال الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون الا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب اليم. ده الايه 79. وربنا في الايه الثانيه الايه 80 نهى النبي عن ان يستغفر لهم لانهم وصلوا لمرحله الكفر ما عادش ينفع. قال سبحانه وتعالى استغفر لهم او لا تستغفر لهم، ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، ذلك بانهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. هو فاسق ولا يهتدي، فربنا مش هيهدي. وبعد كده ربنا سبحانه وتعالى يعني برضو تعرض للجماعة اللي هم تخلفوا عن الغزو، تخلفوا عن الصدقات وعن التطوع للمجهود الحربي. وربنا قال فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. وربنا قال فليضحكوا قليلا ولا يبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. ومن ربنا قال بقى العقوبة بتاعتهم ايه؟ لما انت ترجع من الغزو وتطلع في اي غزوة تانية، يعني غزوة دفاعية، فعايزين نروح معاكم، لهم لا مش هتروحوا معايا، انتم لا تستحقون هذا الشرف. فالعقاب بتاعهم عقاب سلبي اللي هو منعهم مستقبلا من ان يخرجوا جهادا في سبيل الله. ربنا سبحانه وتعالى قال في الايه 83 فان رجعك الله الى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي ابدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ده أول عقوبة لهم، إن هو منعهم من شرف الجهاد في سبيل الله. العقوبة الثانية بقى أن النبي لا يصلي على أحد منهم مات أبدا ولا يقوم على قبره. دي الآية 84. ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ربنا منع النبي أنه يستغفر لهم، ومنع النبي أنه هو يقوم على قبر أحدهم ويصلي عليه. كان الوضع إيه؟ يعني إن النبي يقوم على القبر ويدعو لمن مات. هنا بقى قضية مهمة جدا، طبعا الناس دول بالذات حرموا من هذا. القضية هنا هل حين تقوم على قبر واحد، هو ده اللي هو الصلاة على الميت، حين تقوم يعني على قبر واحد وتدعو له، هل هو للميت يعني
سيستفيد من دعائك؟ لا، نو. ليه؟ ربنا قالوا أن ليس الإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. يعني هو مش له إلا السعي بتاعه. السعي بتاعه هنا كان يسير في الأرض، مات عند الاحتضار بيقفل كتاب أعماله وتأتيه الملائكة تبشره بالجنة إذا كان من أولياء الله آمن واتقى ومات مؤمنا تقيا، أو تبشره بالنار إذا كان من أولياء الشيطان عصى ومات كافرا إلى آخره. إذا بالتالي الموضوع انتهى، ما عادش فيه حاجة تزيد أو تنقص. وطبعا الهجس اللي بيقول لك إذا مات ابن آدم انقطع من الأنثى، ده هجس سامي جدا وممكن تعرضنا له في حلقة سابقة. طيب اللي بيدعو ده هو الذي يأخذ الثواب، لأن الدعاء سواء تدعو نفسك أو تدعو لغيرك، سواء كان هذا الغير حيا أو ميتا، مجرد أن تدعو هذا الدعاء يعني يكون ثوابه لك، لأن ده سعيك أنت الدعاء في حد ذاته أمر مفروض على المؤمن. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا. وربنا سبحانه وتعالى يعني أمرنا أن ندعو إليه سبحانه وتعالى، وسواء كنا ندعو لآبائنا أحياء أو أموات، أو ندعو لأصدقائنا، أو ندعو إلى أي حد، فده ثواب الدعاء للداعي وليس للميت. سواء كان الميت ده أنت بتقوم بتأبينه على القبر، أو إذا كان مات بقى يعني في استراليا وأنت في مصر وبتدعي له زي ما بقول صلاة الغائب. أهم شيء أنت حين تدعو أنت الذي تكسب الثواب. وقال ربكم ادعوني استجب لكم من الذين يستكبرون عن عبادتي يدخلون جهنم داخرين. يعني ربنا أمرك أن أنت تدعو لنفسك، تدعو لأهلك، تدعو للميتين، تدعو للأحياء. هذا أمر. فحين تدعو أنت تأخذ الثواب. أما الذي مات فقد قفل كتاب أعماله ولا يكتسب من من دعائك شيئا. طبعا أحاديث بقى هجس كتيرة بقى، وكلها مرتبطة بحكاية بقى منكر ونكير، وإن الناس تقف وتقعد على القبر وتقول له خلي بالك هيجي لك منكر ونكير وسألك فقل من ربك ومن كذا ومن كذا، فقل له بلسان بلق تررن تررن تررن. ده كل الموضوع ده كله يتوى عقائد فرعونية قديمة مأخوذة من أسطورة إيزيس وأوزوريس. أوزوريس كان إله الموت أو اسمه عزير، واللي سموه بعد كده عزرائيل. وده كله هجس فرعوني جاء إلينا ثم لبث صوب الحديث. وخلي بالكم إن موضوع الجنازات ده موضوعات اجتماعية وربطت بالدين، وبالتالي يعني أصبحت من الثوابت. والجماعة اللي دخلوا في الإسلام في دين العرب، لا مؤاخذة في الإسلام في دين العرب، راحوا مطلعين الحاجات دي كلها وعملوا لها أحاديث إلى آخره. أهم شيء في الموضوع إن الجماعة الكهنوت الديني بيجعل نفسه بقى هو المتصرف في موضوع الجنازات، بمعنى إن إذا الكهنوت بقى غضب على واحد يقول لك لا يدفن في مدافن المسلمين. والجماعة المسيحيين أيضا عندهم نفس الحكاية. أنا كان لي صديق قس يعني متفتح ومستنير، كان اسمه القس إبراهيم عبد السيد، وكان بيحضر معانا رواق ابن خلدون، وجه مات وكان هو ضد البابا شنودة. فالبابا شنودة أمر أنه لا يدفن في مدافن المسيحيين، وبقت مصيبة كبيرة قوي. احنا ازاي ندفنه فين؟ وكنت يعني كنا موجودين من ضمن الناس نجري به هنا وهنا عشقات ندفنه. طبعا مرفوض، لأن البابا رفض انه يدفن في مقابر المسيحيين. وطبعا يعني لو كان بقى فيه الأزهر له سلطة في الموضوع ده كان هيصدر قرار بأن أحمد صبحي منصور لا يدفن في مقابر المسلمين. ده الثوابت دي يعني في حين يتحكم دين أرضي بيجعله متحكم في الناس، ليس فقط في الدنيا ولكن عند الموت. أهلا وسهلا بكم أحبتي ورجيكم لحظات قرآنية وفقرات أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.